أدام الله السكينة في قلوبكم، والسعادة في بيوتكم، والصحة في أبدانكم، والتوفيق في حياتكم، والأمن في دروبكم، والبركة في أرزاقكم، وجعل الله ذكره لا يفارق ألسنتكم، والفردوس مستقرا لكم ولوالديكم وذريتكم وأهليكم وكل عزيز وغالي عليكم. أسأل الله أن يجعل هذا اليوم خيرا لكم، مكفرا للخطايا، فاتحا للأرزاق، مملوءا بالأجر، مصحوبا بالعافية، مختوما بالمغفرة، يا رب العالمين. اللهم آمين.